اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده هنشرح مع بعض طريقه عمل ميداليه على شكل شنطه زنطوطه زي ما انتم شايفينها قد ايه جميله وشيك وكمان سهله وبسيطه باذن الله. وبنركب طبعا الميداليه بتاعتنا او الحلقه بتاعتنا في الايدين بتاعه الشنطه. بنركب اي اكسسوري موجود عندنا او اي ورده زنطوطه نعملها. هستخدم خيط القطن اللي هو السمك ده زي ما احنا شايفينه، ده خيط قطن مصري، وهستخدم معاه ابرة رقم 1 ملي. اول حاجة نبدأ نعملها بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل بدايرة سحرية، هعمل على ايدي دايرة سحرية بالشكل ده، الف الخيط على صباعي واعمل حرف الاكس والف صباعي بالشكل ده. هدخل تحت الحلقة الاولى واسحب الحلقة التانية بالابرة واخرج، اخرج الخيط من على صباعي ومعايا طرفين الخيط زي ما انتم شايفين متصلين، ده الخيط المتصل بالبكرة وده الخيط اللي هو اللي مش متصل بالبكرة. هرفع الخيط المتصل بالبكرة على ايدي الشمال عشان اشتغل. هعمل سلسلة علشان اقفل الحلقة بتاعتي او الدايرة السحرية بتاعتي، وكمان ابدأ اشتغل بغرزة الحشو. مش هرتفع تاني لان السلسلة اللي ارتفعناها هي ارتفاع غرزة الحشو. داخل الدايرة السحرية بتاعتي هشتغل 8 غرزة حشو. ادي 1 2 3 4 5. نشد الخيط الصغير دوت عشان نضيق السنتر بتاع الدايرة كده. 1 2 3 4 5 6 7 8. هنقفل سنتر الدايرة، هنشد الخيط نضيق خالص المركز بتاع الدايرة زي ما احنا شايفين، وهنقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها، وهاخد كمان معايا طرف الخيط علشان اخفيه بالشكل ده. فوق ال8 غرز حشو اللي احنا اشتغلناهم هعمل تزايد، يعني هشتغل فوق ال8 16 غرزة حشو. فوق كل غرزة هشتغل مرتين، هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو وهشتغل التزايد بتاعي. فوق كل غرزة هشتغل مرتين. ادي 1 2 واللي بعدها 3 4 واللي بعدها 5 6 وبعده 7 8 9 10 11 12 زي ما انتم شايفين محتفظين بطرف الخيط. 13 14 واخر غرزة عندي 15 16. يبقى السطر دوت او الراوند دوت عملنا تزايد فوق كل غرز الحشو اللي عندنا. بدأنا ب8 عملنا تزايد فوق كل الغرز بقى معانا 16. هقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة قدامي بالشكل ده. السطر اللي بعده هرتفع سلسلة وهعمل التزايد في الغرزة رقم 2، يعني هشتغل واحدة بدون تزايد اهي، واللي بعدها هشتغل فوقيها مرتين. ادي 1 تاني هدخل في نفس الفراغ واشتغل 2، وهكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة، غرزة بدون تزايد والغرزة اللي بعدها هشتغل فيها مرتين. ادي 1 2 وهكذا غرزة بدون تزايد واللي بعدها نشتغل مرتين. ادي 1 2. هكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده اكون خلصت السطر بتاعي. معلومة مهمة جدا، طالما انا بعمل تزايد لازم اخر غرزة عندي في السطر تكون فيها 2 بشتغل فيها مرتين، يعني يكون فيها عدد زوجي من الغرز. انا دلوقتي خلصت السطر او الراوند بتاعي، بقى معايا 24 غرزة حشو. هقفل بمنزلقة
في اول غرزة انا عملتها هرتفع سلسلة. هعمل تزايد كمان في السطر اللي جاي. التزايد يكون نظامه ان انا بشتغل غرزتين بدون تزايد، والغرزة رقم 3 هي اللي هشغل فيها التزايد. يعني ادي 1 والتانية بدون تزايد ادي 2، رقم 3 هي اللي هشتغل فيها مرتين، ادي 1 2. تاني نكرر الغرزة اللي بعدها بدون تزايد، وكمان واحدة بدون تزايد، ورقم 3 هي اللي هشغل فيها التزايد، ادي 1 2. هكمل الراوند او السطر بتاعي بنفس الطريقة وهرجع له. كده خلاص خلصت الراوند بتاعي وبقى معايا 32 غرزة حشو. هقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعتها، وبعد كده هرتفع سلسلة ومش هعمل تزايد تاني. خلاص المفروض ان انا هبدأ اشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها لمسافة 8 سطور. يعني انا دلوقتي ارتفعت سلسلة، هشتغل دلوقتي 32 غرزة حشو، ادي 1 2، طبعا فوق كل غرزة بغرزة زيها 3 4 5، وهكمل طبعا السطر بتاعي وكمان 7 سطور فوق منه بنفس الطريقة بدون اي تزايد. هكمل بغرز الحشو فوق كل غرز الحشو، ولما بوصل طبعا لنهاية السطر بقفل بمنزلقة في الغرزة اللي قصادها على طول، وبرتفع سلسلة وبكمل الراوندات بتاعتي او الاسطر بتاعتي بنفس الطريقة. هرتفع 8 سطور، وبعد ما اخلص ال8 سطور هرجع لكم. رجعت لكم تاني وخلاص خلصت ال8 سطور بتوعي. هقفل بمنزلقة طبعا في اول غرزة ارتفعتها في السطر ده زي ما احنا شايفين. خلاص اتقفلت معانا زي الطاقية كأنها ايس كاب صغنطط. هرتفع سلسلة في السطر دوت، هشتغل 5 غرزة حشو، 1 2 3 4 5. بعد كده هرتفع 10 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هعد من تحت 6 غرز حشو مش هدخل فيهم، ادي 1 2 3 4 5 6. في رقم 7 هدخل وهعمل غرزة الحشو بتاعتي. نعد تاني 1 2 3 4 5 6، وهدخل في رقم 7 وهعمل غرزة الحشو. هعد 10 بعد كده غرزة حشو، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تاني هكرر 10 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وهنعد من تحت 6 مش هندخل فيهم، ادي 1 2 3 4 5 6. وفي رقم 7 هندخل ونعمل غرزة الحشو بتاعتنا ونكمل بقية ال5 الباقيين، ادي 1 2 3 4، ونقفل بمنزلقة في اول غرزة احنا ارتفعناها. زي ما احنا شايفين اهو شكل الشنطة بتاعتنا بدأ يبان. السطر اللي جاي همشي بمنزلقة فوق ال5 غرز اللي احنا عملناهم اهو، بغرزة منزلقة فوق كل الغرز. ولما اوصل لمكان الايد هبدأ اشتغل بغرزة الحشو فوق ال10 سلاسل. طبعا مش بالعدد، انا بفضل اشتغل فوق السلاسل لغاية ما يديني شكل حلو للايد او اليد. هنشتغل بغرزة الحشو زي ما احنا شايفين داخل السلاسل اهي عليها من فوق.
وكل ما زادت غرزة الحشو في مكان اليد بتكون شكلها احلى. الشكل ده اهو. وبعد كده بوصل للغرز ال10 بشتغل فوقيهم بغرزة منزلقة، بمشي فوقيهم بالشكل ده بغرزة المنزلقة. لحد ما اوصل لمكان الايد او اليد التانية بالشكل ده. تاني هنكرر ونشتغل فوق السلاسل دي بغرزة الحشو. بفضل ماشية بغرزة الحشو بتاعتي فوق السلاسل. لغاية ما اوصل للمكان اللي احنا بنقفل فيه اليد بتاعتنا، هقفل بغرزة المنزلقة. وبعد كده همشي فوق بقية الغرز بغرزة منزلقة لحد ما اوصل لاول السطر بتاعي بالشكل ده. قص الخيط بتاعنا خلاص، ونسحبه من الابرة. وبعد كده هدخله اخفيه تحت الغرز علشان ما يبانش حاجة خالص مننا ويكون شغلنا نظيف وحلو. زي ما احنا شايفين اهو الشغل بتاعنا. ممكن نحشيها فايبر، ممكن نسيبها زي ما هي بتكون شكلها ده. بنجيب فصوص نلزقها بمسدس الشمع او بزراير ونخيطها بالابره والخيط عادي مفيش مشكله. وبنركب طبعا الميداليه بتاعتنا على الايدين هنا. دي كانت شكل الميداليه بتاعتنا النهارده او الشنطه بتاعتنا النهارده. وزي ما اتفقنا ان كل المجسمات الصغيره اللي احنا بنعملها ممكن نعملها على شكل اكبر، طبعا باختلاف حجم الخيط وحجم الابره نفسها اللي بنشتغل بيها. دي كانت فكرتنا النهارده، اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من ويك.